رافائيل ضلك تسكت فينا تسكت فينا. قلت يا امي بديش بدي اسمع. يا ريت دقيت طبلي طلعت معه دقيت طبلي كان انبسط معك اكثر. شو رايك؟ حنان انت عامل لنا ديبريف؟ طبعا. ليه ليه مش قريتك؟ بس لرايحك مالها مش ما فهمت شو ديبريف صاحبي. ديبريف؟ اساس لا انه اي قيمين لنا اداؤه. ما رح ما رح رد على شو انا في هذا سؤالي عم نحكي شيء جد. ضلوا ساعة يسكت فينا ما سكت اخي انا اسمعوا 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 بطل قد ايش لازم اسمع صوتي اسمعت يعني صراحة انا برأيي تطلع يا ترقص تدق طبلي معه بس والله دبك دبك دبيك مفحل قاعد تعيط وخبيط وكذا ما ما في شيء. غنيت على الواطي ما قدرت احكم عليك صراحة ما نحن هيك قسمنا شيل مزح ايه شيل مزح عشان لما غنيت على علي غنى معك عمو جوزيف طحنك شفت قريتها هلا هون؟ لا ما قريتها طحنك عن جد؟ ايه طحنك مش رازع على راسك الله وراسك على راسي اللي عملته مش كافي عملته يعني اوفر اكسايتمنت منك ترجمه خي اذا حابب كنت ترقص رقص كنا انبسطنا فيك والله العظيم على قلك عطانيك بونبون على الرأس مش على المغنى المغنى عادي اقل من عادي بحسك بتحاول تبي انا ما هلا ناخذها شوي مزح وكذا جدي انت بتحاول شوفك بتعمل افور بس كمان ما بيوصل لي بدك تعمل بس ما بيوصل لي ما بعرف اذا والله طيب حلو حلو التحدي بس يكون شيء ايجابي يعني انت عم تحدى حالك بعرف انه هذا اللون شوي مش كثير لك حدا كيف واحد بيحدي ايه بدك حدا ما بعلبك وكذا ايه انت مش لونك لانه مش شمال انا مش ظابط ايه الفور تبعك مش بمحله يعني وضعي خطير وضعك انا برايي مستقبلك طبيل والله العظيم واذا حابب تبوك تكبوا فرح اسمك تكبوا حنان كذا دقوا لي انا اجي اعملكم مصيبه بدك تدربك لنا انت ولا انا بدربك بالفرح بعرس انا بدربك قلت لك شو مبسوطه مش مبسوطة حنان حبيبتي مش عارف شو ناطري هيدا مستقبله طبيل حابب تجوز طبيل تفضلي